يتماس السلام عليكم. تمني ان شاء الله غير قاقك النوم مليح. نهار كي خرج نقطو صابلي نزجت كيختزجت طاس سبحان طاس. تمني ان شاء الله يتماس هذاكم تعجب فهم ديك هذه الطريقه النص. بسم الله غاري عبانا كيسان فارينه ولا كتينو تكخشا صابحه جنات الشخا كوتي لا مره حدا الشخص هذا ساني خوها فرم عبانا كيسان فارينه غاري زين كاس السكر زين كاس مايزينا 100 غرام السكر 100 غرام مايزينا 140 غرام من الزيت كشمراتش هاقتنت غاري 3 متجارين غاري نيك سوفان غاتو لوفور شيميك غاري يجن السكر فاني شويه نجمرح صافي واتي ويبوش حاجه نكون قرات ولا كتاني تصبحان الطاس بعد شويه 5 باش هذه 9 سخت قشت هذا الصاويه صافي. بسم الله هذا عصخ 3 متجارين بعد خصها تقطع قد 6 نشري 3 متجارين لا كونتيتي يعني دي غيرت كاي 32 حبه ولا كتاني تي مزيانين موين تلقى شو تي مزيانين وتجي تبوطي مقرانين معاد حيت كتو مزيان تصبحانت صافي غير السكر كيختي متجارين الشيخ فاني تصبحانت كاتويا لي صابلين لي والجوا مثنين الزبده كانت الزبده افورو نصبح سنين زجت افورو الناس الحدث قماني تاينا غادي نزجتوها باش غتاس ديفيرونس نقول صافي غتخلط مليح في متجارين زجت سقان فاني نتخلط مليح هذا سنتك دعني خدناين جايين جوز حرير ماشي ضروري هذا استقنت من شكيخ سنين جايين جوز حرير فقط غاري تعجبني دي صابلين هذا استقر تزت سبحان دي صابلين حيت تخص بغيت تشتي هذا استقر شنا قالتو يا سولني عسى سويت ما غاديش كاش انت شاركك ما خصك كنت غنعيد ان شاء الله هذه كوج مولكتين اللي دغيا يتقوزد اقي كي خدنا جايين بجوج الحرير حيت ناس تدخلوها شويه باش كيش ندير بارطاجير باش فارنت مرا خصك تقنت الفكره ماشي قطو غير عيد حيت قاعه غير عيد نهزو الفكره من قطو هانيك صافي كغاسه مايزينا زجت استكفوها شويه نزجت تسعنيخ شويه حتى تزيد في قاعه ديال القوانين حتى تحرش خاصني زجت تحرش خاصني حتى 140 غرام نزجت معاها قطويني خصها لا خصها تطريوها من طريقه عطاوينت خصو تسبق قصح خصو تسبق قصح خصو تستريها هفت ورانت اخو باش نجي نتفقوا خليني ندخل مليح زجت السكر مايزينا باش سقانت شت السكر فاني هزت سبحان تيوتي شي حاجه تلقرات ومن قاعقه غنخدي الداث نقطع زجت السكر سقان فارينه القشا تسخن كمان مليح تخلط كاملين تجي الفيديو يكونتينيو تسخشى باش دانت ايتاب مين ايتاب باغ ايتاب من تمانية تساوي 5 سكير صافي وسواحي تنركيسان هذا سانيخ باش سقان تيشيرت نيك سوفان شعري داز 17 غرامات يا غاري دايس بسناش كيسان اكثر ثان كيسان تتفاصون نفارينا ميوي صابعه كيختي وها مرا فرانتكم فالسينو سخن دي سناشتين برا حادقه خاطوني مانيك جا فارينات تشتي توينات
صافي سوجت خديت صاص طافينو مريح داجغت مي واحد حداش خشا صافي هاد الخدمة خمين مرة هذا صاني شويت مهما قلتو تغيما الطري تعضو بيتفق تصبحان خصو تقدو تقصحوها وخصو تكشها باش تجمع كيجمع خطواها خصها تجمع السيت في قاعة فارينالين صافي على السيت في فارينة تبقى صافي تكمر هاد تجمع خاطر تربوست صافي نتمنى ان شاء الله يتماسو يتماداكم تعجب ما تعجبكم الجميجم عافاكم صافي غاقات مشتوسه ركسني فارينه واحد حيد يحشى اي قاس جاخت مين طافينو باش تسمرغ قاعد غير بوزينا قد ربوستين داس 16 تا 17 غرامات على حساب نشار شميغاري كل جنيت على حساب ارشميغاس الصاصخ ورشي غضين باش خاص الصاصخ غاتو هاي قطارش مني زيغاكر يتعجبها هي وين ميك خوالي الوسط ما خصها تستعمل كونفيتور ني خاصها كنت باش ديكوراسيون شي حلوات ناخذ شيكولا نحملنا الصباح نشات تقخد تسرسق خناينه تسرسق ثلاثه ما خصها تجنتا مني يشتن جنتا مني عملت شي حاجه جنتا مني حيت كوري جن ماشي سي تعجب هذيك الزواق الناس نهاراني غاسقه ماني تدس كرامو عريتي نانيتي ان شاء الله لي غوصات نانيتا كاش ندير تساس خاصويت مع فيديوهات ناني دي تسني ان شاء الله هذه السيمانه مي كاين قرت باش وستك فارينه كورت ورات تستك فارينه غلف خت سميكه ايوا تخديس غاتو حد مي كاين موتاريد برامات فروري ني برام وتعزيشا حيت مروس نجيبو مي كاين كاس فارينه نيت غنقي نترسق نسقاقو بتكسيتي درسق تفروروي تشو واحد وتحمر خشا تصاصخه مني برام نواسك ميكا مين اتعمز تجبز ميكا التاري صافي لقات زوجت مزيان موط صبحانت نيت الجاد جبت مزيان طاطاس وجبت مقرانت عرش مويه حيت غاري عرش من نظام مقرانه موين مي نياسا خوين دا مزيان باش ديك خداش نجيتها حيت مرات كنتي شتن واخا كنت مغامع عليش مولاك تاني نشت نتسرسق خص كونفيتور نمشماج صافي مابقاش نتسويت ما اش ديت السمر مش باش ندير فيديو معايا الطاس لقات صافي قاعه هي قد عشمخت فاراني حمام مليح السويخ غا 160 دوغري كوري جنا فاران تسويت ما نمشي كاع يجهرني خلاني خاصي مسي سودي غاسي مسي شنج غاسي مسي طورنونت توالنت نشغالي فاران غاسي مسي طورنونت توالنت نتريسنتي طورنونت يقيت 160 جيخت امني حتى راه ميت مغايق توالن دوغي وتحرق شادوز دايني دجاد غاري كونفيتور المشماش نيخ كنتاس كونفيتور فريز نيخ كنتاس كراميل نيخ كنتاس من تخسنت صافي ايقت خاص جا خامين سوفوس مي واس خشا قامين سوفوس خاص تعمد خوها تفق كونفيتور تسعد دوخ ذي كوكو صافي لقيت ترسقخت تشتغلش تبسط ناي هذا تساسخ التشتي 5 سقان تمنت كريش نقيت نتمنت زروس ديت حبوطي ما خصها دست كونفيتور نفريز تزكواخ خاصك نشا حاجه ني اموت ستا سبحانت في قياس دروس نتمنت حبوطي ني سكير خلاص حلاوات بخاليني هاي قد سبحانت اقاش نتا سويثمات مني ان شاء الله هذاش نتعجب مني ما تعجبها وما اديتي قمجام ما تعجبهاش انت اقاش انت صافي روح ميني عقيم ختك غاس اتسرسق دي كونفيتور نرمش ماش خاصك خاميين
حنا شغست باش هذا ترسق كوكويا الطاس تجيبها يخمتريس كوكويا الطاس هذا تسحنو النوض خميين استك شوت ندمنت زيت حبوتيني غاس اذا سكير هذا تصاصخ كتاس نديس مي تخص ندير حبوتين واش هذا السوقنت ديال الصبحان صافي غنقاش ندسويت ما تمني ان شاء الله هذاكم يعجب ايثما سويت ماش نتعجب قيختي قبل العيد صنع دابا باش اش تدير الفكره وصافي الفكره ينو ضرات خافت كخ نغاسه كخ قيختي هاد السيخ ديال السيمانه تاع هذا سيق من العيد كرت ورات اش ندير تصاصخي اجن فيديو نغاتو ان شاء الله وخاصه خدشان فيديو شي حاجه ناني تا كيش تصاصخوني نغاتو باش هاد غاتو سامبل وذا يصبوطا الزيت وجيف وتجيبو شان غاتو توارد غاتو سامبل واي هكا تمني ان شاء الله يتمسويت ما لكم يعجب صافي خاص الورده سينا تعجبها هي باش سقان الورده البلدي لاغوز سيشي يتعجبها يزوق زي سمين زوق الشن ديسير شي حاجه امور تقاطعاري صافي غاقشنت ثوز طاس بحانت تفروروي هانت طاس بحانت يخصص وسط قنت لاباط نسقسح ويخصص تقيم لاباط ني تاع خو عشتيني خصص هذه يقيم يا خو عشتي تفق طاس بحانت ان شاء الله سويت ما يثما نشقه تعجبايا قاعه تعجبس ندير هاد غاتويا تمني ان شاء الله هذاكم تعجب راكني تمني هذا يتجمجم مرة تعجبكم تبارطاجيو فيديوهاتنا مرحبا بكم غوسه الديري فيا عارف مرحبا بكم ايثما سويتما تكخدي غوسات من غاي خديت الداث تا وينو كوم تيد شاركتي كيدوم قاشنت ازيخت مشتو ساعه اخر ستا سبحان تفروروي الزواقين كغاس شنجوا وسكيخش الزواق سوداي تحبط نسوداي جيخت خوا ما خصص كنت سي كنتاس مي كما قتامين كيف تسبحان تامين تمنيخ ان شاء الله خاكم داسن فيديوهاتي في السوسن وخاكم تسخبوا القرخ جماي جمعيه ما سويت ما ولما يبارطاجيو فيديوهاتي عافاكم حتى باش سقان قناتي نوطا مزيان تغاري عاد بويا تصني وذان التصيدي تفنوا لك تاني ابوني غاري دروست حيت قناه وذان ميم الصور تعرف ناخذ الصور شنو ورناني مين شاز خط قسمه زيخت يثما سويت ما اريفيا تمني ان شاء الله هذاكم يعجب هذا الجمجمه يثما سويت ما فيديو ناني جديد